السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا حلوين؟ شو أخباركم؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم رح أعمل لكم وصفة سندوتشات كتير سريعة كتير مفيدة وبتنقذ بوقت الأزمات. عندي نص كيلو صدر دجاج مقطع مكعبات، رح أضيف عليهم ملعقة صغيرة من الملح والفلفل الأسود والبابريكا والخردل وكمان اللبن، ورح أحط كمان 3 ملاعق من زيت الزيتون وعصير نص ليمونة. راح أحركهم مع بعض كتير منيح وأتركهم بالتتبيل لمدة ساعة أو يفضل ليلة كاملة، ولكن أنا بدي إياها سريعة. في قدر على النار راح أضيف شوية زيت أو أي مادة دهنية أنتو حابينها، وراح أضيف صدر الدجاج اللي أنا تبلته وأحركه منيح، وراح أخلي دايما النار عالية لأنه أنا بدي الإشي يتحمر بسرعة وبنفس الوقت يحافظ على طراوته الداخلية. حطيت بصلة شرايح، تمام، بصلة كبيرة أو بصلتين وسط، وحركتهم مع صدر الدجاج، وراح أتركهم على النار لحتى يوصلوا للتحمير المطلوب اللي انتو شايفينها قدامكم. بهيك بكون صدر الدجاج أنا عندي خلص وتركته على جنب. في نفس الوقت قليت بطاطس وعملت تومية. طبعا وصفة التومية بتلاقوها بالصفحة. رح أجيب خبز التورتيلا أو خبز الصاج أو الخبز اللي انتم متعودين عليه. نحط تومية، نحط صدر الدجاج وشوية بطاطس، ونحط جبن شيدر أو موزاريلا أو اللي انتو حابينها، وبنجيب السخان وبنسخن السندوتشات، نكبسهم بالطريقة اللي انتو شايفينها، تمام، لمجرد انها تتحمر معانا. رح نقطعها بعد ما طلعناها من السخان، رح نقطعها بالطريقة اللي انتو شايفينها. طبعا المقدار عمل لي 5 سندوتشات. جبت مخرطة الملوخية وقطعت فيها السندوتشات بالطريقة اللي انتو شايفينها، وجهزت أحلى صينية مع البطاطس والصوصات الموجودة. جربوها واحكولي رأيكم فيها، وألف صحة وهنا على قلوبكم يا رب.